ماذا لنا أن نصنع الآن؟ كيف بإمكاننا أن نوقف الانتقال السلمي للسلطة؟ الأمور خرجت عن السيطرة، خرجت عن خطتنا التي أردناها منذ البداية، والناس ستتوجه إلى أهل بيت النبي وستتوجه إلى علي وستبايعه. فماذا نصنع الآن؟ ماذا بإمكاننا أن نصنع؟ الذي صنعوه هو في الواقع محاولة تعطيل الانتقال السلمي للسلطة وتعيين أو مبايعة الخليفة الشرعي من خلال إحداث ضوضاء وهرج ومرج في أوساط المسلمين، وإطلاق دعاية تشكيكية كاذبة لخلط الحابل بالنابل، مفادها أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لم يمت. إطلاق هذه الدعاية وإحداث هذه الحالة من الضوضاء والتشكيك في أمر رسول الله صلى الله عليه وآله، حالة غوغائية تصبح، حتى الكل يتشاغل في هذا الأمر ولا يتقبل أمر رحيل رسول الله صلى الله عليه وآله بشكل طبيعي، ولا يتوجه إلى مبايعة الخليفة الجديد. من الذي قام بهذا الدور؟ عمر بن الخطاب هو الذي قام بطريقة ذكية وخبيثة في الوقت نفسه بإحداث هذه الجلبة، بإحداث هذه الحالة من الضوضاء والصراخ أن رسول الله لم يمت، وكان يهدد الناس، يقول من يقول أن رسول الله قد مات فإنني سأضربه بسيفي هذا سأقتله، وكان يقسم بالله أن رسول الله لم يمت. كل هذا حتى يتجمع الانقلابيون من جديد داخل المدينة المنورة، وبالذات رمزهم الذي عقدوا عليه آمالهم في أن يصبح الخليفة الانقلابي الأول أو الحاكم الانقلابي الأول. لأن أبا بكر كان خارج المدينة كما أسلفنا، وكان عند زوجته هناك مرتميا في أحضانها، فإنه كان يحتاج إلى شيء من الوقت كي يعود إلى المدينة. فعملية تعطيل انتقال السلطة كانت مهمة جدا إلى أن يعود هذا الرمز، هذه الشخصية، إلى أن تعود إلى المدينة المنورة. عمر على ما يبدو من الروايات كان قد سبق أبا بكر بالقدوم إلى المدينة، أو أنه مكث فيها ولم يخرج، ولهذا كانت الفرصة له سانحة في أن يحدث هذه الحالة الغوغائية كي يعطل انتقال الشرعية من النبي إلى الوصي صلوات الله عليهما وآلهما. نريد الآن أن نركز على هذه الحالة. ما الذي حصل؟ كيف وبماذا نطق عمر؟ وكيف أنه لما جاء ابن أبي قحافة من السنح بمجرد وجوده، بمجرد دخوله المسجد النبوي الشريف ورآه عمر، سكن عمر وأظهر ندمه على ما قاله، وأظهر أنه قد أقر بأن رسول الله صلى الله عليه وآله قد مات، ودعا الناس في نفس اللحظة إلى مبايعة أبي بكر. نحن انتقينا من مصادر عدة من مصادر المخالفين روايات وأحاديث في هذه الحادثة أو الفترة، اللحظات هذه الحرجة، انتقيناها
وأضفناها بعضها لبعض حتى نخرج بتصور كامل عما جرى في تلك الأثناء. أخذنا هذه النصوص التي سنتلوها تباعا من مسند أحمد في الجزء الثالث الصفحة 196، وسنن الدارمي في الجزء الأول الصفحة 39، وكنز العمال الجزء السابع الصفحة 244، والسيرة النبوية لابن كثير الجزء الرابع الصفحة 478. والنصوص التي ننقلها من هذه المصادر نظائرها موجودة في مصادر أخرى للمخالفين شتى. روى محدثوهم ومؤرخوهم أنه بمجرد أن أرخي الستر على رسول الله صلى الله عليه وآله وعلت أصوات أهل البيت بالبكاء بسبب وفاة رسول الله صلى الله عليه وآله، قام عمر فقال، بمجرد، دققوا جدا، أمر مهم دراسة هذه اللحظات والخطوات التي قام بها عمر ومن ثم أبو بكر والانقلابيون، جدا خطوات كانت ذكية وخبيثة في الوقت نفسه، إذ استطاعوا أن يقلبوا الحكم في نظام رسول الله، في حكومة رسول الله صلى الله عليه وآله، في حكومة الإسلام. قام عمر بمجرد أن سمع الصيحة على رسول الله صلى الله عليه وآله، واعية رسول الله، أهل بيت رسول الله صرخوا وقالوا استشهد رسول الله، مات رسول الله، توفي رسول الله. قام عمر فقال: إن رسول الله لم يمت، ولكن ربه أرسل إليه كما أرسل إلى موسى، فمكث عن قومه 40 ليلة. ادعى عمر في هذا الموقف أن رسول الله لم يمت، وإنما غاب عنا لأن الله استدعاه، كما استدعى موسى بن عمران عليهما السلام، فغاب عن قومه 40 يوما أو ليلة. والله، يقول عمر يقسم، إني لأرجو أن يعيش رسول الله حتى يقطع أيدي رجال من المنافقين وألسنتهم يزعمون أن رسول الله قد مات. يقسم ويقول رسول الله سيرجع بعد هذه 40 ليلة، وسيقطع أيدي وألسن الرجال المنافقين الذين يزعمون أن رسول الله قد مات، أي أن كل من أقر في ذلك الموقف بأن رسول الله قد مات يكون عند عمر منافقا. لاحظ التصريحات الخطيرة من عمر: لا أسمع رجلا يقول مات رسول الله إلا ضربته بسيفي هذا. الذي أسمعه يقول ويقر بأن رسول الله قد مات فإنني سأقتله بسيفي هذا. وعيد وتهديد. يقول المؤرخون: فلم يزل عمر يتكلم حتى أزبد شدقاه مما يوعد ويقول. لم يزل، ظل يصرخ ويحدث هذه الضوضاء ويطلق هذه المزاعم أن رسول الله قد غاب، أنه لم يمت، أنه سيرجع ويقتل من يزعم أنه مات من المنافقين، وأنني بنفسي سأقوم بقتل هؤلاء، وويلا له الذي يقول كل هذه الأمور. بدأ يتحدث إلى أن أزبد شدقاه أو شدقاه. ما هو الشدق؟ هو طرف الفم، طرف الفم من هذه الجهة وهذه الجهة، زبد هكذا. فانظر درجة حديث عمر وكثرة كلامه
إلى درجة أنه قد زبد شدقاه، يعني كان يواصل الحديث والصراخ، يواصل ذلك طوال الوقت، محرضا مهددا محدثا حالة من الشك والقلق والريبة والغوغائية والضوضاء، حتى الناس ينشغلوا بهذا الأمر ولا يتوجهوا إلى بيت رسول الله ويعزونهم، يعزوا أهل بيت رسول الله، فتنتقل الخلافة بطبيعة الحال إلى الوصي والخليفة الشرعي أمير المؤمنين عليه السلام. فلم يزل عمر يتكلم حتى أزبد شدقاه مما يوعد ويقول. فقام العباس عم رسول الله فقال: إن رسول الله قد مات، وإنه لبشر يأسن كما يأسن البشر، أي قوم فادفنوا صاحبكم. العباس سمع بهذه الضوضاء من عمر بن الخطاب، فخرج من البيت وجاء إلى الناس وقال: أيها الناس، إن رسول الله قد مات، وإنه يأسن يعني يمرض ويموت كما يمرض ويموت سائر البشر، فقوموا لنجهز رسول الله صلى الله عليه وآله ولندفنه، لأن إكرام الميت دفنه. عمر طبعا لم يصدق كلام العباس واستمر على حالته. وقام عمرو بن قيس بن زائدة في مؤخر المسجد وقرأ: وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم. قام هذا الرجل عمرو بن قيس بن زائدة وقرأ آية صريحة موجودة في كتاب الله تبارك وتعالى، فيها نص صريح على أن رسول الله يموت كما يموت سائر البشر. فلا حق لك يا عمر بأن تزعم وتكذب علينا بأن رسول الله لا يمكن أن يموت ولم يمت، وأنه إنما غاب 40 يوما لا أكثر، كما غاب موسى بن عمران عليهما السلام. فقال المغيرة لعمر، قام المغيرة بن شعبة وقال لعمر بن الخطاب: يا عمر، مات رسول الله. لما سمع المغيرة هذه الآية من عمرو بن قيس بن زائدة قال: يا عمر، مات رسول الله بعد، أنت ليش مأذينا؟ لما تستمر بهذه الحالة من الصياح؟ فقال: كذبت. عمر يكذب من؟ المغيرة. كذبت، بل أنت رجل تحوسك فتنة، أنت من المنافقين، أنت من أهل الفتن، تحوسك فتنة وأنت كذاب. والله إن رسول الله لا يموت حتى يفني الله المنافقين. يقسم على أن رسول الله ما مات ولن يموت حتى على حد تعبيره يفني المنافقين من أمثالك يا مغيرة ابن شعبة. ثم أقبل أبو بكر وقال، أقبل أبو بكر جاء من السنح بعدما بعث إليه عمر برسالة تقول: عجل، تعال بسرعة، بهذلتنا، أنت تركتنا ورسول الله بالفعل قد مات. هذا تطور ما كنا نتوقعه بعد الشيء الذي استجد في صلاة الصبح. ما كنا نتوقع أن رسول الله يموت في هذه السويعات السريعة، فتعال حتى نباشر بتنفيذ الخطة. فلما أقبل أبو بكر، شوف الآن التطور الغريب في شخصية عمر. قبل أن يأتي أبو بكر كان يزبد ويرعد ويهدد ويتوعد الناس ويكذبهم ويحمل سيفه وإلى آخره. لكن بمجرد ما أقبل أبو بكر،
عمر سكن تماما، وأبدى كأنه كان في حالة اختلاط عقل أو جنون، حالة دهشة. فلذلك ما كان يصدق أن رسول الله قد مات، والآن صدق بعدما أبو بكر جاءه وأبلغه أنه رسول الله قد مات فعلا. فعمر في تلك اللحظة قال: إذن قوموا هلموا فلنبايع أبا بكر. ما هذا التطور العجيب؟ إيش عجب فقط لما جاء أبو بكر هكذا سكن عمر عن غضبه وعن حالته هذه. ثم أقبل أبو بكر وقال: أيها الحالف على رسلك، يا من تحلف أن رسول الله ما مات، على رسلك، البث قليلا، انتظر. إن الله يقول: إنك ميت وإنهم ميتون، وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل، أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم، ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. ثم قال أبو بكر: فمن كان يعبد الله فإن الله حي لا يموت، ومن كان يعبد محمدا فإن محمدا قد مات. وفي لفظ آخر: ومن كان يعبد محمدا فقد هلك إلهه. هذا الذي يعبد محمدا، فمحمدا هذا إلهه، إله ذلك الرجل، قد هلك محمد صلى الله عليه وآله. شوف التعبير الوضيع الخسيس. وكل هذه الأمور سنناقشها إن شاء الله. فقال عمر، شوف عمر الآن لما يريد أن يتصنع يعني أنه ما كان يعني يصدق بالأمر، والآن لما جاءه أبو بكر صدق بأمر استشهاد رسول الله صلى الله عليه وآله. فقال عمر: أو إنها في كتاب الله، وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل، أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم. في كتاب الله موجودة، إنك ميت وإنهم ميتون موجودة في كتاب الله، أو إنها في كتاب الله، والله ما شعرت أنها في كتاب الله. شوف عمر لما يريد أن يستعبط يعني. قبل شوية عمرو بن قيس بن زائدة تلا نفس الآية، ما قال أو إنها في كتاب الله، ما شعرت أنها في كتاب الله، بس لما أبو بكر جاء وتلا الآية عمر قال: لا، أو إنها في كتاب الله، والله ما شعرت أنها في كتاب الله. ثم قال، شوف حالة الهدوء اللي فجأة طرأت على عمر، ثم قال: يا أيها الناس، هذا أبو بكر وهو ذو شيبة المسلمين فبايعوه. مثل هذا التطور العجيب الذي حصل يثبت أن عمر ما كان غير مؤمن بأن رسول الله صلى الله عليه وآله لم يمت حقا، وإنما أراد فقط أن يأتي أبو بكر حتى يظهر أنه في تلك اللحظة ما دام قد جاء خصم علي ومنافسه، ففي تلك اللحظة يقول للناس: أنا آمنت بأن رسول الله قد مات. يستعبط، يبين نفسه أنه ما كان يشعر قبل ذلك، وبمجرد ما تليت عليه هذه الآية فإنه قد آمن بذلك. فجاء أبو بكر وهو ذو شيبة من المسلمين: يلا قوموا بايعوا.